الآسيوية 15. في الدوحة، مرحبا بكم جميعا في الدوحة، في عاصمة الرياضة، في عاصمة دولة قطر، في عاصمة آسيا لخمسة عشر يوما. الآن مشاهدينا الكرام يصل إلى هذا المكان الشيخ حمد بن خليفة الثاني أمير دولة قطر وراعي هذا الاحتفال الافتتاحي الكبير. ها هو أمير دولة قطر يصل إلى هذا المكان محييا الجميع في هذا الملعب، محيا الأبناء والمواطنين، محيا جميع الحاضرين والمتفرجين. ها هي قطر، ها هي الدوحة على الموعد وعلى قدر الوعد الكبير في استضافة دورة الألعاب الآسيوية 15. الجميع هنا يبادل أمير دولة قطر التحية بمثلها، التحية برفع الأعلام القطرية، العناب والأبيض يرفرف عاليا هنا في سماء استاد خليفة الدولي، والكل هنا مشرب الأنظار إلى هذه البقعة من الأرض، إلى هذا المكان الذي يجتذب أنظار العالم هذه الأمسية، إلى هذا الموعد الكبير، إلى هذا التحدي الكبير الذي أخذته قطر على نفسها. الآن يبدأ العد العكسي النهائي، الثواني العشر الأخيرة قبل انطلاق الافتتاح رسميا. يشكلون عبارة السلام عليكم باللغة العربية والإنجليزية بيس السلام، والسلام دائما والرياضة دائما رمز للمحبة والسلام بين الشعوب كافة.
Ladies and gentlemen, the entry of the national flag and the flag party of the Qatar Armed Forces Band Unit. أيها السيدات والسادة، دخول العلم الوطني وفرقة العلم من وحدة الموسيقى للقوات المسلحة القطرية. والاستعداد للنشيد الوطني لدولة قطر على أنغام موسيقى فرقة القوات المسلحة القطرية. Ladies and gentlemen, please be upstanding for the national anthem of the state of Qatar. أيها السيدات والسادة، النشيد الوطني لدولة قطر. قام بأداء النشيد الوطني لدولة قطر الفنانون علي عبد الستار، منصور المهند، عيسى الكبيسي، وسعد سعاد لحدان، مع أداء خاص من الطفل ناصر خالد الكبيسي. والآن دعونا نبدأ القصة من البداية، من بداية خلق الكون وتشكل الأرض والكواكب والمجرات. Thank you.
هكذا من خلال ما يعتقد بأنه نظرية الانفجار العظيم، تشكلت الكواكب والمجرات وكان كوكبنا الأرض وكان هذا العالم وكانت بلاد العرب وكانت شبه جزيرة قطر وكانت الدوحة، حيث نخاطبكم ونحتفل معكم فيها اليوم. من هنا تبدأ الرحلة، رحلة الإنسان في الصحراء في البحر. The people of the desert joined hands with the people of the sea and created the unique culture that would one day become the nation of Qatar. From the desert they took poetry and nobility. And from the sea they hunted the tears of the moon, the pearls for which they risked their lives, with nothing but God and the stars. عن البحر وعن النجوم في السماء وعن اللؤلؤ في أعماق البحر، هكذا ولد على هذه الأرض فتى.